عاش ابو عبدو، عاش عاش ابو عبدو. نزله ابو عبدو، نزله نزله ابو عبدو. عاش ابو عبدو. شو شو اساس الشباب انت قبضاي عضلات. لك انا بزماناتي على وقت كنت اقدم منها 5 كاسرون، شايف، بايد وحده هيك. شو ها؟ تعال تعال تعال، انا كاسرني. تعال. هذا طري. ماشي. مو مثلي. واحد. ورجيني انتوا اثنين شايفكم خروج. واحد، اثنين، ثلاثة. يا حيوان عم تكسر ابوه؟ عم شو قلنا حقير؟ يا بابا تعال صورني هيك حلوة جنينة. تعال نصور كم صورة هيك تذكارية هيك. هون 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 حلوة. وين؟ يلا هون. أبي شو عم تعمل؟ صورة هيك، هي من ايام التاريخ هيك يعني هيك. هيك كانوا يتصوروا؟ كانوا يتصوروا على اساس انه انا افكر يعني. هي خلصت الصورة؟ يلا صورة ثانية، هي تبع المحبة القرفصة. تعال. وين؟ هون على الصخرة، تعال. هيك شايف؟ شو ها؟ خلاص انتهي، شو بدك؟ هي من ذكريات الزمان، خلاص صور. هلا تعال، هلا شو بدنا نصور صورة ثانية؟ هي تعال. تعال. شو بدك تعمل؟ اسمع انت. شو ها؟ تعال احكي لكم هالسيرة صارت معي بزماناتي لما فتت على اليونان تهريب. غلطت وفتت هيك بمنطقة طلعت غابة، يطلع لي سباع، يطلع لي ضباع، يطلع لي وحوش، ما يهمني كله يهرب مني. ما شاء الله. بعدين معلم شو هي قطة؟ قيمة قيمة بعدها. قطة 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 بعدها. يعني هلا انا اطلع بالطيارة ولا بالكرنة؟ يا حبيبي كم مرة؟ هلا لحظة شوي، طيارة مصروفها عالي بابا، بس اسرع، بتصل اسرع، عرفت شلون؟ يعني اذا بدك، يعني انا هذا رايي يعني بالموضوع. يعني بالكرنة اطلع. معلم. هلا بالكرنة، بالكرنة طويل الطريق، هاي اوفى، بس طويل الطريق يعني. بابا هو مجرب، هو طالع بالاثنين. مجرب ما بيفهم شيء هذا حبيبي، انا حاكي يعني تجاربي، نطلع انا عم بعطيك بالكرنة؟ تجاربي انا، خلاصة تجاربي انا. يعني اطلع بالكرنة؟ هلا انت اطلع بالطيارة وبالكرنك سوا. بالاثنين. ايه معلم.